صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. صباح الخير والبركة، صباح الاجواء، عيد الاضحى المبارك اللي ما كاش كيفاه. اليوم جيت نشارك معكم روتين الصباحي تاع هذا النهار السعيد، وين بدينا نقوا في الكبده ونوجدوا في هذاك الفطور بنين الله الله اللي يجمع العائلة. روحوا تعيشوا معايا هذه الاجواء خطوة بخطوة. بدينا نقينا الكبده، نحينا لها هذيك الجلدة وخليناها تقلى، ومن بعد خدمنا سلاطه. هنايا راكم تعرفوا الاجواء كيفاش يجوا، كل وحده واش راهي دير، وحده راهي تنقي في الدواره، وحده راهي تشوط في البوزلوف، كل وحده واش راهي دير. المهم انا شاركت معكم الطاولة تاعي، رانا نقسمو، حطينا les frites، حطينا الكبده، درنا على sauce tomate، درنا شوية معدنوس، ودوك تشوفوا الطاولة تاعي في الاخير. وهنايا ما تنسوش تخلوا لي في التعليقات كيفاش جاز صباحكم وتشاركوني معاكم، ونتلاقاو في الجزء الثاني. سلام.